الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال بعد الصبح سبحان الله العظيم وبحمده 100 مرة ولا إله إلا الله وحده لا شريك له 100 مرة، وبعد العصر مثل ذلك، غفرت له ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر.